يا اخي اقسم بالله لعيبه ما عندها ريحه الدم، ولاعيبه تعر لا مقدرين جماهيرهم ولا الفريق اللي بيلعبوا له ولا الفانيلا اللي لابسينها ولا حتى بيحترموا اكل عيشهم. انا عايز اعرف لعيبه الاهلي النهارده عملت ايه زياده عن اي فرقه تانية بتلعب في الدرجه التانية او بتلعب في الدرجه التالتة او فرقه بتلعب في الشارع. جمل مفيش، كابتن فرقه مفيش، لعيبه عندها مهارات فرديه مفيش، مهارات جماعيه مفيش كوره، مفيش اي حاجه، في حرق دم للجماهير وبس. بتلعب فرقه ما صعدتش دوري بقالها 10 سنين عشان في الاخر تتعادل معاها. وكابتن تريزيجيه بس فرحان يقول لنا لا لا وهش ايه يا ابني؟ هش ايه يلا؟ انتوا بتلعبوا كوره اصلا؟ انتوا بتعرفوا تلعبوا كوره؟ هي دي اسمها كوره يعني؟ يعني لعيب بقاله 15 سنه بيلعب كوره في درجه محترف، بيلعب في الدوري الانجليزي وكان بيلعب في الاهلي وبيلعب في الدوري التركي، مش عارف يشوط، مش عارف يباصي، مش عارف يرفع. اللي المفروض يتشاط بيتباصى، واللي المفروض يترفع يتلعب على الارض، واللي المفروض يتلعب على الارض يترفع. وحلق حوش، احنا بنلعب حلق حوش، بلالين، الكور كلها بلالين، لا في خطه، واللعيبه اللي بتلعب كلها مجامله. يعني تريزيجيه بالسوق اللي هو فيه ده ليه يفضل في الملعب؟ يعني تريزيجيه يفضل في الملعب بمناسبه ايه؟ يعني انت طلعت ديانج، طب ماشي ديانج طلعته يا عم عشان ضربه الجزاء وعشان الكوره اللي هو قطعها. تريزيجيه في الملعب بيهبب ايه؟ وزي ما قلنا قبل كده المشكله المدير الفني كان عنده مشاكل، بس انت عندك مشكله كبيره في اللعيبه، عندك مشكله في مجلس الاداره اللي بيحمي اللعيبه، عندك مشكله في كل حاجه المفروض انها تكون صح عشان الكوره. اللعيبه والله ما عندها دم ومش فاهمين هما بيعملوا ايه. طيب هو استاذ عماد النحاس فرق ايه كده عن ريبيرو؟ كابتن وليد صلاح الدين فرق ايه عن كابتن محمد يوسف؟ ما مش شايف حاجه، انا مش شايف حاجه. عملنا 4-5 هجمات 6 هجمات في الماتش، استاذ تريزيجيه مضيع كوره ما تضيعش، محمد شريف عاطيله اسيست، ده يعني ده لو كان عايز يرقص ويلم وينطط الكرة على رجله شويه وبعد كده يشوطها كانت هتيجي جون برضه في السماء. كل القرارات غلط وما تفهمش. طب يعني احنا عايزين نفهم، هل ده قرارات مدرب؟ هل اللعيبه دي بتتصرف من دماغها؟ هل اللعيبه دي عندها مشكله في وجودهم مع بعض في الملعب؟ يعني انا بجد عايز افهم. نزلت طاهر وتريزيجيه في الملعب ومأخر تنزيله بن شرقي، طب بن شرقي لما نزل حرك الدنيا شويه وبرده زي الزفت. يعني اللعيب الوحيد اللي نزل حسيت ان الاهلي بدأ يتحرك شويه امام عاشور، وكالعاده ورجعوا للفيديوهات بتاعت الموسم القديم، الموسم اللي فات بيزودها امام عاشور، بيزودها قوي. يعني كان في كوره كانت هتبقى او بقت مرتده وكانت هتيجي فينا، كانت تبقى الجون الثاني عشان امام عاشور بعد ما عدى من 3 مصر ان هو يدي كوبري. طب ما تباص يا بابا، ارفع يا بابا، شوط يا بابا. وكل لعيبه الاهلي كده، مروان عطيه ياخد الكره يروح رافع. يا عم انت بتعرف تباصي على الارض عشان خاطر ترفع. محمد هاني ياخد الكوره يروح مرجعها لورا او نباصيها للي مش مستعد. اللعيبه مش فاهمه بعض. طيب ده الماتش الخامس في الدوري، كسبت ماتش وخسرت ماتش وتعادلت 3، وانت اصلا كده كنت بتلعب كاس عالم للانديه، لعبت 3 ماتشات ولعبت ماتش ودي قبل كاس العالم، يعني بقالك 9 ماتشات. هتنسجموا مع بعض امتى؟ طيب يعني هتنسجموا مع بعض امتى؟ يعني انا شايف والله العظيم يبقى اشرف لنا لو لعبنا بالناشئين. بس صحيح يعني حتى ما عندناش ناشئين، يعني احنا حتى ما عندناش ناشئين.
يعني احنا كل الماتشات بتاعت كاس الرابطه السنه اللي فاتت اللي اتلعبت بالناشئين ما عندناش ناشئين، عندنا قرف، عندنا عك، عندنا اداره فاشله لملف الكوره، اداره فاشله فشل ذريع. يعني انا مش عارف اللعيبه اللي ما عندهاش دم دي، مش كان لسه الخطيب معاكم من يومين وقرا معاكم الفاتحه وننسى اللي فات واللي جاي ونركز، وكابتن وليد صلاح الدين هو المسؤول خلاص عن ملف الكوره، وانا مش هقدر اكمل وانا مش عارف ايه. ايه يا اللي ما فيش كرامه، يا اللي ما بتحسوش. ما هو اكبر دليل ان انتوا ما بتحسوش هو الحركه بتاعت تريزيجيه. يعني واحد المفروض ان هو بيلعب جناح شمال، الاهلي جايبه بياخد له على الاقل 4 ولا 5 مليون جنيه في الشهر عشان يبقى كابتن الفرقه، وعشان يبقى يعني التعويض ومداوات الجراح وتعويض اللي راح في الكابتن محمود حسن تريزيجيه. لعب مع الاهلي 7 ماتشات رسميه ولا 8 ماتشات رسميه، اول مره يجيب جون النهارده في الماتش الثامن، وبعد ما جاب الجون بيقول للجماهير هش، وعمال بيعمل كده اللي هو لا مش هحتفل معاكم. انت مين اصلا يا ابني؟ وكل الاشكال اللي بتلعب دي انتوا مين؟ والله ما تستاهلوا تلعبوا كوره في دوري بيبسي بتاع المدارس. ومدرب ما جاش، ما عندوش فكره، اتعدم الريبيرو تقريبا. عاملين فيديو المره اللي فاتت بعد ماتش بيراميدز قلنا ان الاهلي ما ينفعش يلعب 4-3 طول ما انت ما عندكش جناح يمين بيلعب بأم رجله الشمال، طول ما انت ما عندكش باك شمال بيلعب برجله الشمال. كوكا انت المفروض بتلعبه باك شمال. كوكا انا ما شفتوش راح الناحيه الشمال اصلا، يعني ما شفتوش بيرفع كوره من الشمال. كوكا دايما كان في نص الملعب. ايه الخرا ده وايه العك ده؟ وبن شرقي يقعد لتريزيجيه بأمارة ايه؟ يعني انا عايز اعرف بس هو تريزيجيه اداني أمارة ايه عشان يلعب اساسي؟ محمد شريف اداني أمارة ايه عشان يلعب اساسي؟ بجد مستوى يقرف ودوري يقرف. وزي ما قلت في اول فيديو اتعمل بعد اول ماتش في الدوري، قلت هو مش بداية الموسم الجديد، هو بداية الخرا الجديد. نتمنى ان اللعيبة تحس وتخلي عندها دم شوية وتراعي اكل عيشها. يعني احنا مش طالبين منكم حاجة غير ان انتوا راعوا اكل عيشكم واللي ما عندكوش دم. ما فيش حاجة تتقال والله، وما فيش حاجة تتعاد، وما فيش حاجة تتزاد. يعني هو شكله فعلا زي ما قلنا هو بداية الخرا الجديد، وشكله هيكمل خرا. ولا في دوري ولا في كاس ولا في افريقيا ولا في اي زفت. ده انتوا رجعتونا للفترة بتاعة 2014 بتاعة عفروتو وشهاب الدين احمد، ورغم عن كده خدوا دوري. انتوا بالمنظر ده لا شكلها لا دوري ولا دوري درجة تانية حتى. منكم لله كننتونا وقرفتونا على المسا.